كل هدول ما فيهم قطعة خرج طلعة. أوف، شو بدي ألبس؟ رفيف، شو شعورك وانتي حامل؟ ليش هالسؤال، شو مناسبته؟ حبيت أعرف. بكرة بتكبري وبتعرفي. لا قوليلي لو سمحتي. بحسه مثل كأنه رفيقي، وجوده عطاني القوة. أقرب مني أنا يعني؟ رح أبلش غار منه. ها؟ معقولة تغاري نزلي؟ أنتي معستك شي تاني حبيبتي. تخيلي كيف حاسة، هالبيبي عم يكبر جواتي، صرت أنا وياه واحد. من وقت للتاني بذكرني بوجوده. وتخيلي هالبيبي يكون ابنك أنتي. ما بعرف، أنا ما بعرف كيف ممكن أتخلى عنه بس يخلق. وقتها أنا ما بعرف إذا رح أقدر، رح أحمله ببطني كل هالوقت، وبعدين رح أولده، وبعدين مضطرة أنساه. أي والله صعبة. عمران بيك كتير بده هذا البيبي أكتر من أي شيء تاني بحياته. تخيلي قلي إنه ما رح يتخلى عن هالبيبي لو شو ما صار. وقت هو بيحكي كل الشكوك يلي براسي بتروح، ما بفكر بالبقية شو ممكن يساووا. خلص عندي ثقة بعمران بيك وبكلامه. ايه وشو بعدين؟ شو بعدين؟ لما بتحكي عن عمران بيك بحس عيونك عم يبرقوا ويضحكوا. نزلي بلا حكي فاضي، بعدين بتضايق منك عن جدها. خلص آسفة، أصلاً أنا لهلأ ما عرفت شو بدي ألبس، حضرتك أخذتيني بالحكي. مو حاسة إنه لابق لي هالفستان، شو رأيك غيره؟ بس الفستان كتير حلو، وبعدين ما عندك وقت لتنقي غيره، عمران بيك بيكون على الطريق. أنتي شو بدك تعملي بس روح أنا؟ رح أدرس شوي. حبيبتي صار لك زمان ما طلعتي، ارتاحي شي يوم من الدراسة وخليني طلعك ومشيكي. بعتذر اني نطرتك. ولا يهمك، يلا نمشي. نمشي. انبسطوا بوقتكم. تصبحوا على خير. تلاقي الخير. كل سنة وانتي سالمة رفيف. وانت سالم، شكرا. ايه قلي شو رأيك؟ كتير حلو لابق لك. عن جد شكرا كتير. ما عاد بدي اسمع هالحكي منوب. مقارنة بالسعادة اللي منحتيني اياها ما في إله أي قيمة. رح يكون ذكرى غالية كتير على قلبي. منقدر نقوم؟ نزلي ناطرتني وما بتكون نامت. طبعا. ممكن نسمع موسيقى؟ طبعا. كنا نلعب لعبة أنا ونزلي، نشغل الراديو وكل وحدة فينا تهدي الغنية اللي بتطلع للتانية. رح أهديك الغنية اللي رح تطلع، موافق؟ طيب. وهذا كيف بيشغلوه؟ olmasın, biraz geç karşılaştık. Oysa hiç konuşmadan anlaştık. Bazı şeyler var ki söylenmiyor. Biz senle sözleri susarak açtık. İnsan acılarla kıvransa da ve o aşkta bir daha doğsa da, dünyasını yeniden kursa da, düşlerde gerçekler ayrı ayrı yaşar. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun. تذكرت صنارتك اللي وقعت لك إياها بالغلط؟ آه بالغلط طبعا. رفيف أنت بنت عنيدة كتير، خاصة لما بتعصبي يا لطيف. يي بدك يعني يكون لطيفة معك؟ لك أنت خطفتني وقتها. ليش أنت وقتها تركتي لي حل تاني؟ بعتذر منك، خلص بوعدك جيب لك نفس الصنارة. يعني ما رح تكون نفسها، لأنه كانت هدية من رفيقي كتير عزيز على قلبي، إلها ذكريات عندي. انسي. عمران والله أنا ما كان بقصدي، بترجاك سامحني، لو كنت بعرف إنها غالية على قلبك ما كبيتها والله. يا الله شو ثقيل. خلص هيك لا عم تعصبي. تضحك علي؟ إيه أنت طيوبة ودغري بتصدقي. بتحب أقول لك شغلة ما بتعرفها عني؟ أنا لئيمة وبنتقم بسرعة وما بنسى أبداً. ماني مصدقك أبداً. بتتذكر كيف وقعت لك صنارتك؟ رح وقعك بالبحر بنفس الطريقة. لا دخيلك. شو حلو هالمنظر. يعني عجبك؟ كتير حلو. منيح، معناتها انت ارتاحي لأنه اليوم كله مفاجآت. عمران انت هيك عم توقف شغلك وعم أنا هلأ مو هاممني شي بالدنيا غير انت. وأنا يا روحي. منيح، تعي معناتها خلينا ننبسط بيومنا. يلا. يا ملاكي يلي صار عمره 6 شهور، صحيح تأخرت لتعرفت عليك، بس أنا مبسوطة كتير فيك. عطيتني أمل كبير وفرحتني وريحتني. أنا خلص فقت من هالكابوس. يا حياتي ماني مصدقة إمتى أشوفك، إمتى أشوف ابني. حابة أعرف مين بتشبه أكتر وكيف شكل تمك وعيونك وإيديك. إن شاء الله تطلع مثل أبوك. أنا وياه عم نعد الثواني لحتى نشوفك يا ملاكي الصغير. بحبك كتير.